يعد اختيار الزوج أمرا مهما لنجاح التفريخ، لأنه لا تتوافق جميع طيور الحب بشكل جيد. في الواقع العمر معيار مهم، فإذا وضعت طائرا صغيرا مع طائر أكبر سنا فيمكنهما قتل بعضهما البعض بسرعة. بالنسبة للمبتدئين نوصي بالأنواع ذات الوجه الوردي أو الأحمر، والأنواع المقنعة، وأنواع الفيشر، والتي يسهل تدريبها وإرضاؤها. قد يكمن اختيارك في جمال ألوان الريش الذي يزين به كل أنواع طيور الحب على حسب رغبتك وذوقك الخاص. تأتي طيور الحب في عدة أنواع، ومن أشهرها طيور الحب ذات الوجه الوردي أو ما ينعت بالروز، الروزيكوليس، ذات الرؤوس الوردية والريش بدرجات اللون الأزرق والأخضر. نوع آخر معروف وهو الفيشر، الذي يتميز بحلقة بيضاء، جلد أبيض يحيط بعينيه. يحب هذا الصنف أيضا إصدار أصوات عالية النبرة من تلقاء نفسه. بخلاف ذلك هناك أيضا طائر الحب المقنع بأجنحة خضراء ومنقار برتقالي وحلقة عين وريش أصفر. يجب قبل شراء الطيور أو الزوج تأكد من أن الزوج من نفس النوع، فيؤدي التفريخ بين أنواع طيور الحب المختلفة في معظم الحالات إلى موت النسل، أو تعيش الفراخ في بعض الأحيان ولكنها تظل عقيمة طوال حياتها. تأكد من أن لديك ذكر وأنثى، فمن الصعب التعرف على ذكر من أنثى، فلا تتميز لأن هذه الطيور ليس لها أعضاء خارجية مثل غالبية الحيوانات. من ناحية أخرى هناك طريقتان للتمييز. الأولى هي مراقبة عظام الحوض، والتي تكون متباعدة في الإناث أكثر منها عن الذكر، لكن الموثوقية مشكوك فيها اعتمادا على نوع طائر الحب، لأن هذا ما يكون صحيحا فقط إن سبق للطائر الإنتاج أم لا. فيتوسع الحوض عند الإناث لأنه سبق أن وضعت البيض، لكن الذكر يظل الحوض ضيقا. لكن الحصول على نتيجة موثوقة لا يزال هناك اختبار الحمض النووي الذي يقوم به الطبيب البيطري. يجب ألا تتكاثر مع شركاء قريبين، أي من نفس الدم، فأعباء الحمض النووي بين والد الطفل وأمه يتم تقاسمها بنسبة 50%. لذلك فإن معظم جيناتهم ستتطابق إذا كان لديهم نفس الدم، مما يؤدي إلى تشوهات خلقية عند الأطفال والوفاة المبكرة وما إلى ذلك، أي بنسبة أكثر من النسبة التي توجد عند الإنسان في حالة تزاوج نفس أعضاء العائلة، أي يحملون نفس الدم. إذا كان الزوجان يعتنيان ببعضهما البعض فذلك لأنهما مرتبطان حقا ببعضهما البعض، ومثل هذه الأزواج لا يجب التفريط فيها وشراؤها بسرعة، لأن إنتاجها سيكون أحسن من إنتاج الطيور التي يتم إجبارها على محبة بعضها. اشتري الطيور التي يبلغ عمرها حوالي 8 أشهر على الأقل، ذات الريش جميل وناعم ومتكامل، فيجب أن تبدو قوية وصحية. يجب أن يحيط الريش بالجزء العلوي من الصدر. يجب أن يظهر عظم الصدر عضليا وقويا في محيطه عند النفث عليه، وليس حادا بالإضافة إلى ذلك. الطائر الذي يبدو بصحة جيدة ينظف نفسه بانتظام ويكون له اتصال قوي بأقاربه وكثير الحركة يجب اختياره. إذا لم يكن كذلك فقد تكون هناك مضاعفات في صحته تؤثر على نشاطه. بالنسبة للوقت المناسب لشراء الزوج، كما الحال مع أي حيوان آخر تكون الأوقات المعينة أكثر ملائمة، وكذلك شراء طيور الحب. أفضل وقت للذهاب هو الخريف. في الواقع هذه هي الفترة التي يمتلك فيها المربون عددا كبيرا من الطيور،
خلال هذه الفترة سيكون لديك الكثير من الخيارات بشأن لون طائرك المستقبلي، ولكن أيضا فيما يتعلق بنوعه وحجمه والعديد من معايير الاختيار الأخرى. إن أيضا نهاية الطقس الحار، أي نهاية فصل الصيف، الأكثر ملائمة للتكيف مع بيئة جديدة. فبالنسبة للأزواج التي تريد الإنتاج منها، فيكون شهر أغسطس وسبتمبر أحسن فترة لشراء الطيور المنتجة حتى تتعود على المكان الجديد، وتبدأ الإنتاج في نهاية أو بداية الشهر العاشر من السنة. يجب أن تختار مكانا مضمونا للشراء غير متجر الحيوانات الأليفة مثل مربي الحيوانات ومنتجيها، لأنه سيتم ضمان صحة حيوانك من عندهم أكثر من المتاجر التي لا تفكر فقط في الربح دون رعاية أو معرفة بالطيور التي يبيعونها. وأيضا يجب أن توفر مسكنا آمنا لطيور الحب الخاصة بك. يجب أن تأخذ قفصا كبيرا بما يكفي للسماح لها بالتحرك بسهولة، وأن تشتري كل ما هو ضروري لرفاهيتها قبل شرائها، أي مثل القفص، الطعام، وكذلك بياضة للإنتاج. ويجب أن يكون القفص مغلقا بإحكام، حيث طيور الحب ذكية جدا وسيتعلمون فتحه بسرعة كبيرة.